السلام عليكم، معكم مراد كوستانتين. حبيت نوري لكم هذا la vidéo هذا من النوع الرفيع. درك تشوفوا اول فيديو انا وخويا. شي عندي رسالة برك، حبيت نوصل واحد ال message برك. كاينين بعض من الناس الذين يقولون ما لا يفعلون. انا عندي 164 فيديو. كاين بعض من الناس وللاسف الشديد كانوا يشويو المقنين وياكلوه، كانوا يطيروا له راسو. اليوم يتفرجوا 164 فيديو ويكتبوا لي يقولوا لي انت ما استفدنا منك والو. 164 فيديو ياكلوا الغلة ويسبوا الملة، يقول لك انت بخيل. مادام انا بخيل، حبيت نقول لكم برك رسالة برك، الباب اللي يجيك منه الريح سدوا والسريح. انا les vidéos هادو درتهم للناس اللي مربين المقنين فن، مش فن، مش يديروه في الكراج منه من القنونه، وفيه الكراك وفيه الزاق وفيه تيواواطي وفيه تيقنبلي وفيه المي، المقنين يسبحوه. هاد الفيديوهات هادو انا درتهم للناس اللي يعرفوا القيمة تاعهم، الناس اللي مربين فن مش فن. وللاسف الشديد نزيد نقولها ونزيد نعاودها، كاينين بعض من الناس كانوا يشويهم وياكلوهم، اليوم ياكلوا الغلة ويسبوا الملة. يتفرجوا 164 فيديو يقول لك ما استفدت منك والو، 164 فيديو ويقول لك هذا الانسان هذا بخيل. les vidéos هادو يديروا ملايير، تفرجوا فيهم ببلاش باطل. وانا ما درتهمش الفئة القليلة، انا درتهم les amis الفئة الكثيرة اللي ربيو المقنين فن مش فن. وعلى ما اظن رسالة تاعي مفهومه خويا العزيز. الباب اللي يجيك منه الريح سدوا السريح. ما استفدتش من مراد، حبيت نسقسيك برك، انا واستفدت منكم. انا 160 فيديو 164 فيديو ما استفدتوش منهم. عطيوني نتوما الفئة القليلة هذه، خوكم مراد واستفاد منكم. وللاسف الشديد الفساد وفسدتوه. حبيت نقول حاجة برك، اللي شاف la vidéo هذا يعرف برك الرسالة، وباذن الله les amis اللي قاعدين يتفرجوا في خوكم مراد مازال بربي ان شاء الله كاين جديد. وشي هو اللي ما استفادش ما يتفرجش، يروح اللي ما استفادش يروح يشوف البلاصة وين بلاصة يستفاد. هاد les vidéos هادو انا طلقتهم صدقه جارية. وشي واحد بغيت نقول اللي ما يعرفش قيمة النعمة راه يتصبح عليه نقمه. والسلام عليكم ورحمة الله. راح نعطيكم واحد la vidéo من النوع الرفيع، الله يبارك ما شاء الله. درك نعطيكم المقنين هذا يغني عليا انا ويغني على خويا، حنا انا وخويا توأم des jumeaux. ونعطيكم اول فيديو خويا هشام، قلت لي دير لنا فيديو انت وخوك، درك ندير لك فيديو شوفوا ال live. الله يبارك ما شاء الله. هاي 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 على بزاف. هاي دوك نزيدو نعجبكم خويا، دوك نزيدو تشوفوا معاه، زيدو يغني معاه. اروح فؤاد.